يلا سوي الشاي. شكلك تفتحه وهذا مشينا. صور صور صور، خلنا نصور. عاشر. طاولة مالنا. شوف شوف شوف، هاي البرمزة. هذا حميسة مالتي. ها ها. شوف طباخه مو نفسنا قنينه. بواري على الحيطان. باوع هذا دور الضعيف. يتجه وين؟ صور هنا. يطلع من هنا يدخل جوا بالحائط. هاي هنا كل شيء، هنا نفس المواعين. بالطاولة شوي تريد تسوي؟ ايه. ها؟ والعباس نسوي مسواك كامل اليوم. شنو؟ نسوي مسواك لا كامل. وين مسواك؟ باكر نطلع للامام الرضا. شوف شوف شوف. هسه احنا بقوم. صور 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 هنا صور، شوف الصناعات العراقيين. يا صيغة العراقيين، هاي بيض انا سحقتها. مين؟ شوفها بعد. مين عند باب الزبالة؟ مين؟ افتح لي، افتح. انا شوف زبالتها. صعب صعب خالص، صعب خالص. هاي عاشر ايديكم. والله والله مرض. طب واجب تطبخ. ايش فيها الشنطة؟ ايش دعوة عليكم حارقين هيك؟ يا هو شوف هناك كاتبين اب شيرين جنب اب سردكن كس خواتكم. شنو احنا تحكي بابا؟ شنو هون؟ ملجب. هذا بير فرعون. مصطفى. وعلي بتجي من هناك تقول مراد جاي يمشي. من هناك جاي جاي جاي. كافي كافي. ما كله خلاص. بعد بعد.